السلام عليكم الخوت، كي كتشوفوا نسيت كنت باغي نصور لكم الفيديو من الاول، ولكن راه كلشي كيعرف كيدير يسلق الكراعين ديال الدجاج. كنت باغي نطلع راكنار يكون معاه الناس الجيران ناشرين الخليع والارض موسخه، ما عنديش كندير له. مره واحده اخرى دابا غادي تشوفوا كي كندير انا نصوب هاد الكريعات. يلا خليكم. هانتوما شوفوا الخوت معايا، انا بعدا كنفضل الكراعين للكلب صراحه الله، لحقاش شي حاجه مزيانه ليه. خوات السطيب نجي نكمل معاهم. أنا على الفتوحات. شتي هادو خوتي ومعاهم الروز، شي حاجة مزيانة كاع. كنقطعلو انايا، انا نوريكم باش تشوفو مزيان. هانتوما كي كتشوفو كنقطعلهم انايا باش ما كتكونش. كي كتشوفو اخوتي هكا كندير لهم. انا ما عنديش ديك القرطه وما كنبغيش نزدح بالشاقور وطاق طاق طاق. هو شوف اللي عنده القرطه وعنده كيدير لهم، بحال دابا قبل ما يسلقهم يحيد لهم الضفار ديالهم ويقطعهم طريفات بالشاقور. الا عنده ديك القرطه ديال الخشب ويقطعهم طريفات، كيديرهم يتسلقوا هما والروز، وكيخلي شويه ديال الماء فيهم بحال المرقه. طوب للكلب، والله القسم بالله كطيح عليك رخايص. الا ضربتي لها الحسبه غادي تلقى شحال، واحد 3 دراهم ديال الروز، 5 دراهم ديال الكراعين. انت ناض. يلا اخوتي نكملو انا معاكم. هانتوما اخوتي كما كتشوفوا ملي كنساليوها هما هادو ناضيين. هادي فيها ديك الصبيعات كنديرو لها هكا باش كنسيبوها، كنحطو البوطه هكا، كنجيبو هذا كنديروه في الجنيب هكا، وهاد الطنجرة كنقلبو بيها. هانتوما اخوتي ما كتاخدش شي مساحة كبيرة، وانتيا ناضي ومهني راسك. دابا مع هاد كدا نخليو هادشي هنايا حتى القطوط راه كيبغيوه. دابا غادي نهبطو لعندو نشوفو كي داير، نشوفو. شوفو شنو دار. شوف شوفو كيتمسكن. راكنار علاش درتي هكا؟ شوف الكمامة، زيد هاش الطابة، زيد وشتو هاد الملاية هكا. انا نقول لكم اخوتي علاش انا سبب في هاد القضيه هادي. الصراحه الله كنت صوبت لواحد اللعيبه فين هي هادي. دابا ندير شي فيديو عليها. هادي دايره بحال عظيم ديال التجين. كنت شديت واحد التجين عندي قديم، قطعته بحال شكل ديال العظم، عمرته بالصوفه كيلعب به ملي كان في عمرو ديك 3 شهور. عطيتو زعما باش يلعب. هو منين نقطعو كيجبد ديك الصوفه. دابا ولا كيموت على الصوف. راه كنحيد منه هاد القضيه هادي. دابا هو هاديك الصوفه هانتوما اللي كتكون هنايا، ها هو راه حيدها. مابقاش شي حاجه. ولاني راه واكل لي هادي. هانتوما خوتي راك واكلها. شوفوا كي كيدير، شو كي كيدير.
دابا علاش دابا علاش هادشي هذا؟ غير علاش؟ يلا غير قول لي علاش. نو دوبو يلا دوبو. هاكاك اجي لهنا اجي. يلا طلع هاك ياك حسك ياك. شوفوا زعما لا يسامح. شوف لا يسامح ديالو. شنو بالكم نسمحوا له؟ راغنار نسمحوا لك؟ لا يسامح. نسمحوا له اخوتي. يلا تبارك الله عليكم.